عرف الحجاج بالدهاء والذكاء والحنكة، وكان كل من يعرفه يخافه ويتحاشى الخوض معه، لكن بطل قصتنا اليوم تفوق عليه، واستطاع بذكائه النجاة بحياته والنزول عن منصة الإعدام وهو مرفوع الرأس غير مهان، فكسب رضا الخليفة وكان الوحيد الذي أحرج الحجاج. إليكم هذه القصة، وفي خاتمتها نستخلص العبرة. كان كلثوم بن الأغر قائدا في جيش الخليفة عبد الملك بن مروان، اشتهر بالذكاء والفطنة وسرعة الرد، وتسبب قربه من الخليفة بعداء كبير بينه وبين الحجاج بن يوسف الثقفي، الذي كان لا يحب أن يأخذ أحدا مكانة لدى الخليفة كمكانته. ظل العداء بين كلثوم والحجاج خفيا دفين القلوب، لكن الحجاج تمكن بحنكته المعهودة من تدبير مكيدة لكلثوم أوقعت بينه وبين الخليفة، وأحكم حبكة مكيدته حتى لدرجة أن عبد الملك بن مروان لم يسمح لكلثوم حتى بالدفاع عن نفسه، وأمر بإعدامه بضرب عنقه بالسيف. النجاة بيد العدو. تم القبض على كلثوم لينفذ فيه حكم الخليفة، ووصل الخبر إلى أمه، وكانت سيدة مسنة كبيرة بالعمر، فهرعت إلى الخليفة تستجدي عطفه كي يصفح ويعفو عن ابنها، فرق قلب الخليفة وخجل من قهر الأم وخوفها على فلذة كبدها، لكنه في الوقت نفسه لم يكن يريد التراجع بحكمه، فخطرت بباله فكرة تخرجه من الحرج، ليطلب من الحجاج أن يحضر ورقتين يكتب على إحداهما يعدم وعلى الأخرى لا يعدم، ويترك لكلثوم الاختيار بين الورقتين، فإن اختار يعدم ينفذ الحكم، وإن اختار لا يعدم ينجو من الحكم. داهية ضد داهية. علم كلثوم أن الحجاج يضمر له السوء، وكان يخشى خبثه بسبب علمه بكرهه له، ويوم تحديد العقوبة أدرك كلثوم أن الحجاج سيكتب كلمة يعدم على الورقتين لأنه يريد التخلص منه، وهو ما حدث بالفعل. كتب الحجاج على الورقتين كلمة يعدم وقدمهما لكلثوم ليسحب إحداهما فينفذ الأمر المكتوب فيها، فما كان من كلثوم إلا أن سحب ورقة وابتلعها على الفور دون أن يفتحها، وسط استغراب الجميع ومن بينهم الخليفة، الذي وبخه على فعلته وبأنه ابتلع الورقة قبل أن يعلم الحاضرون الحكم الذي فيها. فأجابه كلثوم قائلا: أكلت ورقة لا نعلم ما بها، لكنها عكس ما كتب في الورقة الثانية، فإن كنت أكلت الورقة التي كتب عليها يعدم فإن الورقة الباقية ستحكم بنجاتي، وحينها سأنفذ حكم الورقة التي ابتلعتها، والعكس صحيح. فأخذ عبد الملك الورقة الأخرى من يد الحجاج وفتحها، فوجد أنه كتب بها يعدم، فأعلن على الملأ أن كلثوم سحب الورقة المعاكسة ولن يعدم، لينفجر الحجاج غضبا وغيظا بسبب دهاء كلثوم وتفوقه عليه. أما كلثوم فشرح للملك مكيدة الحجاج ونال رضاه من جديد، وعاد لاستلام قيادة الجيش. في نهاية القصة فإن العبرة منها تتلخص في مقولة الخليفة نفسه الذي قال: كن كلثوما ولا تكن حجاجا. استخدم ذكاءك فيما ينفع لا فيما يضر، واجعله شيئا يحول حياتك وحياة من حولك لنعمة لا لنقمة. فكلثوم استخدم دهاءه وذكاءه للنجاة من الظلم، بينما استخدم الحجاج ذكاءه لإيقاع الظلم بالآخرين.